اخذ الحذر يا صاحبي وافهم الشر، واسمع كلامي واعتبرها نصيحة. لا تغرك الدنيا اذا صرت مسرور، الوقت يعطينا دروس صحيحة. ما ينصحك واحد من الناس دكتور، ينصحك من في المشاري بصيحة. الموت ياخذنا وانا اخوك بالدور، قد ما تعايض والمدامع طريحة. هذه هي الدنيا صواديف وعصور، ما نالها اصحاب النوايا القبيحة. قد قالها من هو مجرب ومخبور، عايض عسى قبره جنان فسيحة. افهم كلامي وانتبه له يا منصور، الوقت يعطينا دروس صحيحة. افهم كلامي وانتبه له يا منصور، الوقت يعطينا دروس صحيحة. اخذ الحذر يا صاحبي وافهم الشر، واسمع كلامي واعتبرها نصيحة. لا تغرك الدنيا اذا صرت مسرور، الوقت يعطينا دروس صحيحة. ما ينصحك واحد من الناس دكتور، ينصحك من في المشاري بصيحة. الموت ياخذنا وانا اخوك بالدور، قد ما تعايض والمدامع طريحة. هذه هي الدنيا صواديف وعصور، ما نالها اصحاب النوايا القبيحة. قد قالها من هو مجرب ومخبور، عايض عسى قبره جنان فسيحة. افهم كلامي وانتبه له يا منصور، الوقت يعطينا دروس صحيحة. افهم كلامي وانتبه له يا منصور، الوقت يعطينا دروس صحيحة. اخذ الحذر يا صاحبي وافهم الشر، واسمع كلامي واعتبرها نصيحة. لا تغرك الدنيا اذا صرت مسرور، الوقت يعطينا دروس صحيحة. ما ينصحك واحد من الناس دكتور، ينصحك من في المشاري بصيحة. الموت ياخذنا وانا اخوك بالدور، قد ما تعايض والمدامع طريحة. هذه هي الدنيا صواديف وعصور، ما نالها اصحاب النوايا القبيحة. قد قالها من هو مجرب ومخبور، عايض عسى قبره جنان فسيحة. افهم كلامي وانتبه له يا منصور، الوقت يعطينا دروس صحيحة. افهم كلامي وانتبه له يا منصور، الوقت يعطينا دروس صحيحة. الوقت يعطينا.